تحضروا معي، ماني رايحة لمحل، بس اليوم ابنتي حجتي عندها photoshoot، رح نعمل لها التصوير حجتها بالبيت حجتنا. خلص حجتي وحجتك وحجتنا. اجلسوا لخبركم شو صار امبارح نحنا ونايمين. هلا انا ما كنت بنايمة، بس زوجتي حجتي نايم. ابنتي حجتي فاقت، اطعميها وارجع لكم ان شاء الله، ارجع لكم بنفس الطاقة. Anyway، وين كنا؟ خليني اعمل وجهي على السريع كمان، يعني ما عارفة بدي ظبط وجهي ولا شفافي ولا شعري. هلا بدي احط رموش، انطروا. ركبت لي رموش من جمار، ليكو قد ايه العيون بيفرقوا. يلي متابعني من زمان بيعرف انه زوجي بس يروبس، يعني بس يحلم كوابيس هو ونايم، بيعمل اصوات غريبة. رح فرجيكم كيف. صريخ بلم علينا الدنيا. هلا انا اول ما تزوجته كنت خاف وانقز وفيق هيك وجه الضوء ميت رعبه. هلا تعودت عادي رواق، يعني بصير بقول بيني وبين حالي شنو اسوي، اتزوجت مينون واني بمينونه، يعني ما يأثر. هلا كمان اللي متابعني على الاصفر بيعرف انه انا عم جيب نرسات 24 على 24، يعني بتجي nurse 12 ساعة بالنهار، بترجع بتجي nurse تانية 12 ساعة بالليل. فقت امبارح على 5 الصبح لطعمي ابنتي، اخذتها ال nurse لحتى تدشيها، وزوجي بقرر يكوبس بهاللحظة، ببلش والله ما عم بالغ، انتم فاكريني عم بالغ، انا قاعدة عاملة هيك يا الله رجعنا هال style. ال nurse ما فهمانة شو في، مسكتها لبنتي هيك سكرت لها دينيها، فكرته مجنون بالعصفورية أو شيء، سكرت لها هيك دينيها بسرعة وصارت تهزها هيك عشان ما تخاف، ومسكتها هيك وعم تطلع بزوجي إنه شو بحيدا، وأنا حبيبي يا عمري it's fine، ما صار شي، روق. وهو ولا كأني عم حاول فيقه ولا حياة لمن تنادي. انا نكزته من هون، قام قال لي شو؟ قلت له مع مين عم تتخانق؟ قال لي مع هول الجماعة اللي اجوا يصلحوا لنا ال AC. تخيلوا هذا الصريخ كله على جماعة ال AC. لا ومش هون الصدمة، خلص جملته هاي وصار يرقص على الغنية اللي حاطين لي اياها لبنتي، هيدي طانانا، بس مش طانانا يعني تانانا، عرفتوها؟ انا براسي يا طانانا، يعمل بايديه هيك طانانا. هيدا كله بعد ال nurse مسكتها لبنتي وعم تعمل هيك، انه بتدق للدولة، بتدق لحدا يجي يشيل هالبنت من بين ايدينا. عن جد ما بعرف كيف في اميات بيعملوا هالشي لحالهم، ومش بس ولد واحد، كذا ولد. يعني انا عندي المساعدة و still هلا كل شيء انت بدك تعمليه بايدك، يعني قد ما كان عندك مساعدة انه هول ولادك اكيد ما بدك حدا تاني يربيهم عنك. عن جد عن جد شامبو با لكل وحده عن جد هون عم تعمل كل شيء لحالها. عن جد يعطيكم الف عافية، حتى انا يعطيني الف عافية لانه really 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 عم اتعب. الفكرة وين؟ انه انا من قبل ما ولد زوجي عم بيقول لي انه ما ضروري ترضعي، it's fine، بنعطيها فورمولا. هلا هو كل اللي بده اياه انه انا ما اكون عامله stress او زعلانة whatever. بفهم هالرومانسيه من جهته، ولكن يعني هذه ابنتنا حقتنا، شنو تقصد؟ شنو تقصد؟ لما صار يسمع الحكماء شو عم بيقولوا انه لا الرضاعة الطبيعية اهم، وال baby قد ايه بيستفيد من هذا الحليب، هالاشياء، صار يستوعب انه لا. فهلا صرت بهدده بقول له ليك ما تخليني اعطيها فورمولا وروح عيش حياتي، ها انا هيك هيك عبالي اكون single، فيهم قهر بصدق. بقول له ان شاء الله فكرك لانه نحن هلا صار عنا baby، يعني انا خلص انلبست معك كل حياتي، لا. فهلا اهم شيء تعمليه مع الرجال حقتك هي انه تبيني له انا فيك وبلاك مش فارقه، قدامك اهو لسه بغني. ان شاء الله مفكرني انا رح ارضخ للرجال بس لانه عندي ولد منه، احلم. بيني وبينكم انا يجي زوجتي حقتي مثلا يهددني يقول لي انت اذا بطلقيني باخذ البنت منك، اخذ لك روحك واروح البلد امك واخذ لها روحها برضه، اقهرها واقهرك واقهر سلالتكم. فهلا صرت افهم الشعور، كنت قبل اقول it's fine تتركي له ال baby ما بأثر، ترجع تعملي غيره it's fine، بس لا ما تردوا على ولا نصيحة اعطيتكم اياها من قبل. انا كنت بكذابة او لا ما كنت بفهم، مش انه كنت كذابة. By the way قبل ما تسالوني عن ال hair tool هاي، هيدي ال hair tool عم بعملها لجمر بيوتي، بس صراحة محتارة بين لونين وعبالي اسألكم اي احلى. مش عارفة اذا بعمل هيدا اللون او هيدا اللون. هيدا هيك buttery yellow كتير مهضوم، وهيدا off white كأنه حسيته كمان مرتب. بيجي فيها كمان 5 روس، عرفتون اياها اللي بتقدروا تعملوا mermaid wavy، wavy عريض، بتقدروا تعملوا wavy رفيع، وبتقدروا تعملوا هاي ال curly curly. So خبروني اي لون احلى بال comments please. لانه صراحة we perfected الحرارة والمسكه وانها تكون خفيفة وليكو والكبسه وكل شيء بس بهاللون. Anyway، هيدا ال final hair look، ان شاء الله تكونوا حبيتوا. انا للصراحه كثير حبيت. Thank you guys لانه عم تحضروني وعم تتحضروا معي، وانا كثير كثير بحبكم، اشتقت لكم.